السلام عليكم. اخباركم يا جماعه؟ وحشتوني جدا، وكنت في اجازه وراجع لسه بقالي يومين وبستأنف بقى النشاط، فمعلش يعني ما تزعلوش مني ان انا اتاخرت عليكم. في سؤال بيجي للناس اللي هم بيعانوا من مشاكل في التنفس وبيعانوا من انسداد في مجرى التنفس وبيعانوا من شخير جامد جدا واختناقات اثناء النوم. الناس دي يا جماعه بتعمل رسم نوم بيبين ان عندهم نسبه الاكسجين بتقل اثناء النوم بنسبه ملحوظه جدا، وشخير بيبقى مستمر معدلاته عاليه جدا، وعدد المرات اللي بيصحى فيها من النوم نتيجه انقطاع التنفس بتبقى عاليه قوي. في الحالات دي بنحتاج نعمل اول حاجه فحص للانف والجيوب الانفيه، وفحص بالمنظار لمنطقه الانف وخلف الانف والحلق، منطقه اللوزتين، منطقه البلعوم الانفي، والمجرى بتاع التنفس كله. الحالات دي عادة بيبقى فيه اختيارين للمريض. ممكن اختيار يمشي عليه وبيجيب نتيجة كويسة، بس يبقى مزعج جدا ومتعب جدا، اللي هو استخدام السيداب، اللي هو جهاز التنفس أثناء النوم. بيستخدم الجهاز دوت عشان يدي دفعة أكسجين عن طريق الأنف والفم، فالشخير بيتحسن والاختناقات بتتحسن. ايه البديل التاني؟ البديل التاني اللي بنعمله ان احنا لو في مشكله في مجرى التنفس، زي مثلا اعوجاج في الحاجز الانفي، زي تضخم في القرنيات، زي لحميات في الجيوب الانفيه، زي ارتخاء في سقف الحلق، زي تضخم في اللوزتين، ولو في برضه ترهل في الحلق نفسه او ضعف فيه، في الحالات دي بنحتاج ان نعمل تدخل جراحي. بيبقى عباره عن عديل الحاجز الانفي، تقصير القنوات الانفيه بالليزر، توسيع مجرى التنفس. دي مرحله اولى. المرحله الثانيه بتبقى شد سقف الحلق بالليزر، تقصير جزئي للوز او استئصال اللوز بالليزر، وتوسيع مجرى التنفس. في الحاله دي ممكن نعمل العمليه بتاعه الانف والجيوب الانفيه لوحدها، او نعمل العمليه بتاعه الانف والجيوب الانفيه مع عمليه رفع سقف الحلق بالليزر واستئصال اللوز في نفس الوقت. الحاله الثانيه بيبقى فيها ريسك شويه ان يبقى فيه اختناقات بعد العمليه او تورمات، فممكن نعملها والعيان يبات في المستشفى يوم او يومين عشان نطمن عليه. عادة بنلجأ لايه؟ بنلجأ ان احنا نعمل عملية الجيوب الانفية والحاجز الانفي والقرنيات والمجرى التنفس الانفي بنوسعه في المرحلة الاولى، ونشوف بعدها هل المريض ما تحسنش بنسبة كويسة. ممكن نعمل الجزء بتاع الحلق اللي هو رفع سقف الحلق بالليزر وتقصير اللوز او ازالة اللوز كاملة وشد سقف الحلق. طيب العيان بيستفيد من العمليتين دولت؟ اكيد طبعا بيستفيد كويس جدا. حتى على اسوأ الفروض يا جماعه، لو حصل ان مثلا مريض وزنه كبير وفي سمنه مفرطه، الحالات طبعا بتاعت السمنه او زياده الوزن بتزود موضوع الشخير والاختناقات بنسبه 30 ل 40% على الاقل. في الحالات ديت يبقى ليه استفاده من العمليه. ممكن موضوع الاختناقات يتحسن بنسبه معقوله، وفي نفس الوقت لو فكر ان هو يستخدم جهاز التنفس الصناعي في الحالات دي بيفرق جدا. ان هو استخدام الجهاز بيبقى الهواء ما بيدخل عن الانف لما يكون ما فيش اي مشكله بعد العمليه، يعني بقى مجرى التنفس اوسع واحسن. هنا المريض بيستفيد من استخدام الجهاز بعد العمليه، انه بيكون اسهل. وممكن احيانا ما يستعملش الجهاز بتاع التنفس الصناعي بنفس المعدل اللي كان هيستخدمه لو ما عملش العمليه، او ممكن ما يستخدموش خالص بعدها حسب نسبه تحسنه بعد العمليه. ده فيديو النهارده، ودي معلومه مهمه جدا هتفيد الناس اللي عندهم المشكله دي. لو في اي اسئله ابعتوا لي في الكومنتات اسالوني. لو في اي معلومه ثانيه عايز تعرفوها برضو ابعتوا لي، ومستني تعليقاتكم واسئلتكم. واشوفكم دايما على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.